هلا وهلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد وبروتين جديد. اليوم رجعت لكم فيديو. هنا ابني حاطته بالعربانة بالحجلة ودي يباوع على طيور الجنة ويفتر. حطيته بالاستقبال، راح اسد باب الاستقبال واطلع اني انظف البيت. خلي علي التلفزيون. شوفوا هنا، شوفوا حالي، شوفوا وساختي، شوفوا جيفتي. هاي قاعدة كل يومية بالليل والصبح هيك يصير. يعني بالنهار انظف، اول ما اقعد الصبح القاه هيجي. بالنهار انظف واقوم بالليل هم راح يتوسخ ويصير هيجي. هنا بدلت ابني، وكلته موز مهروس، حطيته ببطن هذا وهم وكلته. هسه كنت اريد اقوم انظف، قلت خلي اسوي لكم فيديو، اصور وياكم وانظف البيت. شوفوا لي هذني اني سويتهم بيدي. هسه اقول لكم شلون سويته. كان اكو عندي فد شي، يعني هذا اللي شايفين قلوبات ينحط هيجي مثل المال رمضان يحطون بيه، يعني كامل صاير هو، بس انا طلعت هذا وغسلته وحطيت بيه هذني. وهذا الورد، ورد مجفف ريحته كلش طيبة. وحطيت ذاك هم من هذا ومن هذا. شوفوا ايش قد حلو صار. هنا كنتوري اصفط بيه وارجع اركبه مرة ثانية، مخرب ما اعرف ليش. باعوا كلهم مصفطات، من ادور شي كلن يخربون. هسه عفته هيجي، قلت خلي اكمل شغلي بعدين ارجع الكنتور. هنا راح اعزلكم الغرفة كامل وارجع لكم. راح اسوي هاي الفيكة مالت الغرفة. هنا بنات عزلت الغرفة كامل، ما خليت كل شي. هنا عزلت المكياج شلون ما كان، ما عزلت كلش قوي لان عندي تنظيف بالمطبخ وابني يبكي. شوفوا هنا بس يبكي خبلني. اروح انطيه ممه وارجع لكم. شوفوا هنا خلصت كل الغرفة. هناك معلقة صور ابني، هذا ابني حطيته يرضع. هسه اطفي الاضوية واطلع، احط بس هذا الضوء واطلع لان ابني قاعد خاف يبكي. خلي اسد الباب. استقبال نظيف ما راح انظفه، بس عندي المطبخ هوسه كلش، بس راح اقعد اعزل المطبخ كامل. الارضية نظيفة بس المطبخ وسخ. هنا اشتريت سكينة واشتريت هاي التختة مالتي الطماطم وزلاطة وهاي السوالف. هنا اشتريت لابني مالت الطهور، على اساس قلت طهره، بس بعدين اجلناها، قلنا من السنة ونطهره، لان اتفقنا انا وحماتي قلنا من السنة ونطهره اثنيناتنا يعني، ونسوي لهم حفلة. يعني الصراحة اضمه بعدين من نطهره اشيله وافتحه. هنا حاطه جواربات، حزامات. شوفوا هذا اني حالي كل ما اشتغل ابني يبكي. هنا كومت كل المواعين، هنا عزلت. هذا ما يخليني اغسل المواعين. هسه اروح اعزل الحمام بعدين اغسل المواعين على مجالي، لين اروح انيم ابني بعدين ارجع اغسله. شوفوا لي حمامي. هسه راح اغسل الارضية فقط. شوفوا هنا هذا كنت معلقته هيجي، كان بي مال تعلاقه، بس شنو انكسر. شوفوا حالي قبل وقع التعلاقه بالقاع وهذا المراية انكسرت. هسه راح اروح اذب هاي المراية او ما ادري شلون راح اسوي بيها. وهذني اللي حاطتهن مقشر مال جسم، مقشر يعني مقشرات مال جسم ومبيض ولوشن ومطهر وغسول وشامبو اطفال ومكيف. هذني اللي حاطتهن. هنا حاطه الفرشة مال اسنان مالتي ومال زوجي طالعه مسافرة. هنا خلصت الأرضية هم غسلتهن كلش زين، نظفتها. هسه راح أطلع. هسه بقالي بس ماعين راح أعوفهن، أروح شوية أرتاح وأنيم ابني بعدين أرجع لهم. هنا خل أشوف لكم هذني الصور، ما أدري شوفت لكم لو ما شوفت. هنا هذا ما شاء الله تفاصيل ولادتي، الاسم. والساعة يا ساعة اجى، كم كيلو مستشفى الخنساء. هنا صوره وابني قام يبكي. خلي اكمل واروح على السريع. هنا راح اخذ له حفاظة مرطب، واخذ القماط هم قمطة. بس هنا طق بكي، اروح الحق له. ها ها ها، يلا قوم. هنا بنات قمطت ابني، وهسه راح اهزه برجلي وانيمه. انا من ينام احطه شو اسمه الشربايه مالته، ما احطه هسه. هنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. أحبكم كلش هواية. أي سؤال عندكم اسألوني بالتعليقات. مع السلامة.